بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، ونحن في هذا المكان الطيب المبارك وبعد هذه الصلاة العظيمة، فهو سبحانه يرى مكاننا، يسمع كلامنا، ولا يخفى عليه شيء من أمرنا. نسأله بكل اسم هو له، إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وجميع المسلمين. كما نسأله أن يبارك لنا ولكم في جميع ما نتعلمه ونعلمه، وأن يجعل خالصا لوجهه الكريم موجبا لرضوانه العظيم. اللهم هب لنا من فضلك ومن رحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. حديثي معكم في هذه الدقائق عن أمرين: درس قرآني، وقبله نذكر تعليق على كرامتين في صلاة الجمعة. صلاة الجمعة المباركة العظيمة اللي نصليها كل أسبوع فيها كرامات كثيرة، لكن سنذكر كرامتين. كان السلف يفرحون بيوم الجمعة كفرحهم بالعيدين. قال العلماء: ليش؟ لماذا هم يفرحون بالجمعة كفرح العيدين؟ قالوا: لأنها يوم مغفرة، ويوم أيضا إجابة الدعاء، ففيه ساعة لا يوافقها عبد مسلم يدعو الله إلا أعطاه الله ما يسأل. أما المغفرة أيها الكرام ففي الحديث الصلوات الخمس. طبعا طوال الأسبوع 7 أيام 35 صلاة، والجمعة إلى الجمعة مكفرة لما بينها ما اجتنبت الكبائر. ضروري أن الإنسان يحافظ على الجمعة يصليها مع جماعة المسلمين، فإن إذا صلاها مع الصلوات الخمس كفر الله بها خطاياه. كنا مرة في منتزه الحبلة بحكم عملنا في هيئة الأمر بالمعروف قبل التقاعد، مرينا على شباب في الدورية: السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضل تفضل. المهم نزلنا معهم، فقلت لهم: إيش أحسن يوم في حياتكم؟ قال واحد: أحسن يوم الربوع، يوم كان الخميس إجازة. هو يفكر طبعا، هو ينظر على أنها يوم راحة ويوم غفلة ويوم إجازة من الأعمال الدنيوية، لكن ليس هذا هو. انظر ماذا قال الرسول لكعب بن مالك: يا كعب، أبشر بخير يوم منذ أن ولدتك أمك، تاب الله عليك. هذا أحسن يوم، ما هو يوم الإجازة علشانك تأخذ مضغوط ولا كشتة ولا طلعة ولا ما هي هذا. هذه أمور أيها الكرام بتروح، لكن خير يوم في حياتك يوم يتوب الله عليك، يوم يغفر الله لك. هذه أعظم نعمة. فالجمعة مكفرة نفرح بها. والثانية إجابة الدعاء. ما في واحد منا يعني يستغني عن الله طرفة عين، ما تستطيع. أنت محتاج إلى الله في كل لحظة. وهذه الساعة اللي آخر ساعة يوم الجمعة اللي يوفق لها هنيئا له. في ناس مجهز نفسه للجمعة هذه دعاء طويل أكثر من ساعة. والإنسان في يوم الجمعة في الساعة الأخيرة إذا وفق يتشبه بيوم عرفة، فإن يوم عرفة هو يوم الدعاء. أبرز عمل نقوم به في يوم عرفة الدعاء: يا رب يا رب. تجد الناس كلهم رافعين أيديهم. هذه التعليق الأول حول الجمعة. طبعا فيه نكتة اللي هي ليش شبهت، يعني يفرحون بالجمعة كالفرحهم بالعيدين. طبعا معروف أن رمضان بعد عيد الفطر ركن من أركان الإسلام، والحج في عيد الأضحى، ويجتمع معه 10 ذي الحجة، هي يغفر الله للحاج
واللي يصوم يوم عرفة يغفر الله له سنتين، واللي يصوم رمضان يغفر الله له ما تقدم من ذنبه. ويوم الجمعة من الجمعة إلى الجمعة مكفرة لما بينها. أليست فرصة؟ بس ما هو تصلي الجمعة وتكبرك الصلوات الخمس. ترى في ناس بالشكل هذا يصلي يوم الجمعة وبقية الأسبوع راقد. لا، هي مترابطة، الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة. إذا اجتنبت الكبائر كفر الله بها خطاياك. هذه النكتة الأولى. الموضوع الثاني تعليقنا اليوم على سورة قاف. إذا قدر الله لنا إن نكمل كملناها، وإن شاء الله في الأيام القادمة نتكلم عن سورة الرحمن، بداية الخلق ونهايته. إن شاء الله نتكلم عن السورة المباركة هذه، فيها فوائد عظيمة. بالنسبة لسورة قاف، كان الرسول صلى الله عليه وسلم يهتم بالسورة هذه، يخطب بها يوم الجمعة، ويقرأ هذه السورة أيضا في فجر يوم الجمعة، سورة قاف والقرآن المجيد، هذه السورة المباركة. طيب، هي محور السورة هذه يدور على 3 قضايا. القضية الأولى الرسالة، إن الرسول رسول. القضية الثانية القرآن. والقضية الثالثة البعث. هذه السورة تدور على المحاور الثلاثة هذه. وبالنسبة للمحور الأساسي في السورة في المحاور الثلاثة البعث، يتكلم عن النفخ في الصور والجنة ودخول أهل الجنة وأهل النار والنفخ في يوم القيامة وكيف تنشق. ختم السورة فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. قاف والقرآن المجيد، هذا قسم. قاف والقرآن، الواو هذه واو القسم. أقسم الله بالقرآن إن البعث حق والقرآن حق والرسول حق، قسم. طيب، الكفار أول إشكالية في السورة قالوا كيف؟ بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم. قالوا كيف يكون الرسول من البشر والمفروض أن يكون الرسول من الملائكة؟ طيب، هذا اعتراض على من؟ أنت اعترض على ربي. الله يقول، الله في سورة الأنعام، الله أعلم حيث يجعل رسالته. أنت أعلم ولا الله؟ الثانية، الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، هو اللي يصطفي. في سورة القصص أيضا، وربك يخلق ما يشاء ويختار، هو أعلم. فقضية أنهم يقولون ليش ما يكون من الملائكة وليش يأتي من البشر؟ بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا شيء عجيب. القضية الثانية، أإذا متنا وكنا تراب، البعث. هم أقروا بالبداءة، ولئن سألتهم من خلقهم يقولون الله، لكن هم يقولون أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد مستحيل. يقول الله قد علمنا ما تنقص ما تأكل. الله أعلم بهذا الإنسان الذي مات، بس ما تأكل الأرض منه. وما هو فقط بس هذا، وعندنا كتاب حفيظ مكتوب في هذا اللوح المحفوظ كل شيء، حتى الكلام اللي تقوله والعمل اللي تعمله، كل حركاتك وسكناتك مكتوبة. ومن هنا أيها الكرام قالوا إذا متنا، طبعا سبحان الله، الأرض إذا مات الإنسان تنقص الأرض منهم، تأكل الأرض أجساد الناس ما عدا الأنبياء والشهداء هذه والصالحين. في صالحين ما تأكلهم الأرض، في صالحين ما تأكلهم الأرض. والأرض هي تأكل أجساد الناس ويتحللون إلى تراب. حتى قالوا في سورة السجدة أإذا ظللنا في الأرض، يعني تعرف لما تصبح تراب وتضيع في التراب أنت. الله يميز الذكر من الأنثى حتى في التراب، ويميز هذا عن هذا وترد ذراته. يعني الرجل اللي قال
لأولاده لما حضرت الوفاة، قال والله إن قدر الله علي إذا أنا مت احرقوني اسحقوني ذروا نصفي في البر ونصفي في البحر، والله لئن قدر الله علي. شوف كيف هذه إشكالية ترى لا يعذبني عذاب لا يعذب أحد. ثم لما مات سحقوه حرقوه وذروا نصفه في البر ونصفه في البحر. هو يبغى ايش؟ يفلس من العقوبة. ولكن الله لما مات قال للبحر اجمع ما فيك، بس كلمة، وللبر اجمع ما فيك، وإذا هو واقف بين يدي الله قال ما حملك على ما فعلت؟ قال والله يا رب إنما فعلت هذا خوفا منك، وإلا ترى الله غفر له، ترى بهذا الكلام غفر الله له، وإلا الشك في قدرة الله ترى كفر بالله. لكن الله رحم جهله وحماقته حينما فعل هذا. وسبحان الله علشان هم يقولون أئذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد، الله بيعيدنا مرة ثانية، مستحيل، ذلك رجع بعيد. ثم جاءت القضية الثالثة اللي هي بل كذبوا بالحق القرآن والرسول، فهم في أمر مريج، ما يدرون، هم يقولون شاعر ولا ساحر ولا مجنون ولا هذا القرآن سحر ولا هو شعر ولا هو كهانة، مضطربين في إيش؟ في التهمة إيش هو، فهم في أمر مريج مختلف، ما هم قادرين يثبتون على إيش؟ على حجة. شوفوا حتى كانوا يقول لك إن ضمان بن ثعلبة الأزدي لما دخل مكة قال أول ما دخلت مكة يعرفونه، لأن قبائل الأزد هذه مناطق الأزد معروفين بطول القامة حاف كرماء. دخل مكة عرفوا، قالوا يا ضمام انتبه من هذا المجنون. من هو؟ الرسول. قال ما زالوا بي يقولون مجنون، والله اني صدقت. فقلت في نفسي أنا أرقي من هذه الريح، أرقي من هذه الريح يعني اللي عليه صرع، اللي عليه مس، اللي عليه جان، أرقي من هذه الريح. وقد شفى الله على يدي ناس كثير، وإن شاء الله إذا قدر الله أني ألقى محمد أقرأ عليه. إيه شوف يبغى يقرأ على الرسول عليه الصلاة والسلام يعني سبحان الله. فسبحان الله يقول لقيت الرسول، فقلت يا محمد إني أرقي من هذه الريح، وقد شفى الله على يدي ناس كثير، وإن شئت أقرأ عليك. فالنبي صلى الله عليه وسلم تبسم عليه الصلاة والسلام ورد عليه قال إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. خطبة الحاجة. قال أعد الكلام هذا، ترى كلام بليغ. قال أعده، عاد عليه الرسول إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. قال أقول لك والله إني سمعت الكهان، سمعت الشعار، والله إن الكلمات هذه إنها بلغت قاموس البحر. كلمات هذه كلام بليغ عرفنا. قال أبسط يدك أبايعك. قالوا عن قومك، قالوا عن قومي. وأسلم هو وأسلم قومه رضي الله عنه. وبالتالي يا أخوان الشاهد من هذا يقولون مجنون ساحر كاهن، يعني تجدون التهم هذه وتقرؤونها في القرآن. وقالوا مجنون في نوح عليه السلام، وقالوا مجنون وازدجر. مجنون، التهم هذه على الأنبياء، يتهمونهم بأنهم مجانين، أنهم ما عندهم عقل، أنهم سحرة، أنهم. فسبحان الله والكرام فهم في أمر مريج. نقلهم بعد ذلك، ينقلهم مباشرة بعد ذلك، ينقلهم الآن سيقرر البعث. القضية الأساسية في الصورة ذي اللي تقررها قضية البعث. جاء موضوع الرسول والقرآن عابر، والقضية الأساسية اللي تتكلم عنها الصورة بعث. ذكر أدلة البعث الآن.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. انظر إلى السماء كيف بناها ربي وزينها وما لها من فروج ولا شقوق ولا فطور. ارجع البصر مرتين ثلاث كرر لن تجد فيها أي اختلاف ولا شقوق ولا تجد فيها أي عيوب. ثم قال والأرض مددناها للسكنى. شوف كيف البشر عليها الآن. الموجودين الآن فوق 7 مليار بشر غير اللي راحوا وغير اللي بيأتون. مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. هو الدليل أين الدليل؟ الدليل الله يقول لنا إن خلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس. هنا الدليل. يعني اللي خلق الكون هذا وخلق الأرض والجبال وأنبت فيها ما أنبت وأودع فيها ما أودع من المنافع في السماء في الأرض. هذا الكون الفسيح خلق السماء في سورة غافر لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس. أنتم الآن تقولون إن الله ما ذلك رجع بعيد. إن الله ما بعيدنا. الكون هذا أكبر من خلقكم أكبر من خلق الناس لكن ما في. وإن في ذلك لذكرى وتبصرة وذكرى لكل عبد منيب. هذا الكون تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. المنيب هو الرجاع بالطاعة. الرجاع بالطاعة. وبعدين ونزلنا من السماء ماء مبارك. المطر هو أيضا من أدلة البعث. نزول المطر وخلق الكون. ترى هذه الآيات موجودة في آخر سورة ياسين. قال وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. إلى أن قال أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم يعيدوا مرة ثانية. واللي أخرج من الشجر الأخضر نار. القدرة هذه دليل القدرة. قدرة الله على كل شيء. الله لا يعجز شيء لا يصعب عليه شيء لا يتعاظم شيء. الخلق كله بكلمة كن. قل كلمة بس كن فيكون. وبالتالي أيها الكرام الله سبحانه وتعالى قال نزلنا من السماء ماء مبارك فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. الحبوب هذه اللي ناكلها أشكال وألوان. طبعا إن شاء الله إذا قدر الله نتكلم عنها توسع عنها في سورة الرحمن. سورة العظيمة سورة النعم. كيف بدأ الخلق وذاك الخلق والمخلوقات وكيف إنه يبدأها. على كل حال نزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات أي طويلات عاليات ومثمرات. النخل باسقة. وفي سورة القصص قال في سورة القصص لما ذكر قوم ثمود وقال ونخل طلعها هضيم. هضيم يعني جميل وناعم. جميل وناعم. معروف البلح البسر شوف كيف لين وجميل. طلعها هضيم أي جميل وناعم. وكل ما يكون التمر سبحان الله التمر هذه كيف جعل الله فيها الليونة وأيضا الطعم والجمال. والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. والمطر هذا أحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذلك البعث. كما أن ينزل المطر على الأرض تنبت الأرض الميتة من كل زوج بهيج. ينزل مطر خاص غير المطر هذا المعروف اللي نشاهده الآن. ينزل مطر خاص كالظل أو كالمني الرجال يوم القيامة. ينزل على الأرض 40 يوم يكون فوق الأرض 12 ذراع تنبت منه الأجساد. طبعا أنا نسيت في بداية الحديث إن يفنى ابن آدم منه كل شيء إلا آخر عظم
في عظم، في فقرات الظهر، في عظم مدور كذا في حجم الحنبس كذا. هذا يقول لك إلا عجب الذنب، هذا يفنى ابن آدم منه كل شيء إلا العظم هذا. وضعوه مع الحديد في نار، ذاب الحديد وما ذاب العظم هذا، ما يفنى. عظم هذا ما يفنى، منه خلق الإنسان ومنه يعاد يوم القيامة، ينبت، ينزل المطر هذا على الأرض، والعظم هذا ينبت منه الآدمي تحت الأرض، ويتكون جسده تحت الأرض، حتى إذا أمر الله النافخ نفخ في الصور تنشق الأرض. أول من ينشق عنها الأرض نبينا محمد. طبعا احنا بنتجاوز آيات علشان ما نطيل عليكم. ننتقل بعد ذلك أيها الكرام، بعد ما صورنا إن كما إن الله أحيا الأرض الميتة كذلك يخرج الموتى، كذلك نخرج الموتى، ينزل مطر على الأرض يوم القيامة بعد تدمير الكون، التدمير الشامل، التدمير الشامل. إذا نفخ النافخ تنحل روابط الكون كله، السماء تتشقق والنجوم تتساقط والجبال تنسف والبحار تفجر والناس يموتون كلهم، وتصبح الأرض مستوية ما فيها معلم لأحد، لا شجر لا بنيان، تنحل روابط الكون هذا ويتدمر، كل شيء هالك. ولهذا يقول الله في سورة الرحمن: كل من عليها فان، كلهم ما في أحد، لا بنيان ولا شجر ولا حجر ولا شيء. وسبحان الله أيها الأحبة الكرام، بعد ذلك قال: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه. هنا قسم محذوف مؤكد باللام وحرف التحقيق قد، ولقد أقسم الله إن خلق هذا الإنسان ويعلم ما توسوس به نفسه من الأفكار والخواطر قبل ما يقوله وقبل ما يعمل، قبل بس الوسوسة، بس مجرد وسوسة في الصدر، أفكار وخواطر الله يعلمها قبل ما تقولها وقبل ما تعملها، والناس يشوفون كذا. والخواطر هذه الله باختصار الإنسان مكشوف أمام الله، حتى بدون ملائكة يكتبون عنك. فالملائكة قد كتب الله عنا كل شيء، والملائكة اللي تكتب عنا لما ترتفع تجد الكتابة اليومية موافقة للي كتب في اللوح المحفوظ. لا إله إلا الله. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. شفت اللي يصنع السيارة وصنع كل مسمار فيها وقام بها، أي خراب فيها يعرفه. حتى بعض المهندسين بس تجيب له السيارة كذا، بس يقول لي داعس بنزين كذا، يعرف الخلل فين. وهذا صانع سيارة وليس يعني ولله المثل الأعلى. فالله خلقنا، يقول: ألا يعلم من خلق، يعرف عنا كل شيء قبل ما نقوله وقبل ما نعلمه، ويعلم وساوس والأفكار والخواطر هذه. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. طبعا الله أوكل بنا ملائكة، واحد عن اليمين واحد عن الشمال. القعيد هو الحاضر والحارس، وهو الأمير اللي على اليمين هو اللي يأمر، والكاتب اللي على الشمال هو اللي يكتب. فأحدهما يعني ملكان حاضران يشهدان هذا الإنسان في كل أحواله ولا يغيبان عنه، ويسجلون كل قول يقوله وكل عمل يعمله. ملكان معك، هذا الحارسان وشاهدان قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. رقيب حاضر، عتيد يعني هو برضه يعني معك، ما يفارقونك ويكتبون عنك كل شيء. وهذا الرقيب والعتيد هو اللي يجي سايق والكاتب يوم القيامة.
وهو يقول هذا وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. السائق هذا هو الحارس والحاضر، وهذا الكاتب اللي هو اللي يقول هذا ما لدي عتيد، حاضر، كل اللي كتبت عنده مدون حاضر. أيوة، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. بعدين نقلنا مباشرة، بعد ما قالنا خلقنا نقلنا مباشرة إلى ماذا؟ إلى سبحان الله أيها الكرام، إلى سكرة الموت. قال خلقنا وجاءت سكرة الموت بالحق. إيش هو الحق؟ طبعا شوفوا يا جماعة، إحنا الله خلقنا، الملائكة تكتب حسناتنا قبل البلوغ ولا تكتب سيئاتنا قبل ما نبلغ. أي واحد قبل البلوغ تكتب حسناته وما تكتب سيئاته، كرامة من الله، لأنه باقي ما قد وعي، ما عنده وعي كامل، حتى إذا أدرك واكتملت قواه العقلية وإدراكه وتجاربه وعرف كل شيء، جرى عليه القلم من بلوغه إلى أن يموت. كل قول تقوله وعمل تعمله يكتب عنك. وجاءت سكرة الموت بالحق. إيش الحق؟ يعني يبشرون المحسن بإحسانه ويبشرون المسيء بإساءته. أبشر بما يسرك، أبشر بما يسوءك عند الموت. عند الموت جاءت سكرة الموت بالحق بالنتيجة. جاءك الموت وهذا هو هول المطلع، تبشر بالجنة ولا تبشر بالنار. وبعدين نقلنا مباشرة بعدها، ما هو الآن جاءت سكرة الموت بالحق وجدتك الملائكة ونزلت عندك وبشرتك بما عندك وأعطتك النتيجة. نقلنا مباشرة ونفخ في الصور. نفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. النفخ في الصور يا جماعة ترى صعب جدا، هذا معناه تدمير الكون كله، ويموت اللي في السماء ويموت اللي في الأرض، وتدمير شامل للكون كله. ونفخ في الصور معناه ذلك يوم الوعيد، يعني يوم الحشر. الآن كنا في القبور سنين اللي أكثر، يعني آلاف السنين أكثر أقل، بعدها يخرج من القبر. ذلك يوم الوعيد لكل كافر وعاصي، ويوم السعيد للمؤمن. هو يوم سعيد للمؤمن ويوم وعيد لكل كافر وعاصي تمرد على الله وعصى الله سبحانه وتعالى، يكون عليه يوم صعب جدا. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. طبعا تجي كل نفس مؤمنة وكافرة، كلهم، كل واحد معه سائق وشهيد، هم الملائكة اللي هم الرقيب وعتيد. هذا يسوقه وهذا يشهد عليه، سائق وشهيد. هو يقول وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا. هذا الكلام موجه للكفار والعصاة. كنت في غفلة، يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا، بل كنا ظالمين، كنا نكذب، ما في بعث، ما في جنة، ما في عذاب قبر. والله بعضهم يا جماعة يقول لك الآن الأشياء هذه الخرافات والأشياء، يجيب لك كلام كذا على أن الناس كانوا في أوهام وفي خرافات. عالم القرآن موجود ولا كأنه موجود. عالم لعلمكم في ناس والله بكامل قواه العقلية وتجده ينكر الكلام هذا. الله سبحانه وتعالى إذا شرح صدر الإنسان للخير هذا الله أكرمه، لكن الإشكالية إذا أعمى الله بصر الإنسان وبصيرته، خلاص والله إن الأدلة أمامه ما كان يشوفها. يقول لك وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا. ما في جنة، ما في نار، ما في بعث، ما فيه. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك. الشيء اللي كنت تسمع به أصبح تشاهده الآن،
فبصرك اليوم حديد تشاهده. يعني هنا انتقلت من السماع إلى الرؤية، وأصبح يشوف النار ويشوف الجنة أمامه. أليس هذا بالحق؟ الله يقول لك إني لما يقفون على النار أهل النار يقول الله أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. وبالتالي قد خسر الذين، يقول الله في سورة الأنعام قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها. بعدها أيها الكرام الآن بنقولنا عن القرينين ونوقف عندها، على القرين الأول والثاني. الآن حضرنا، الآن الله سبحانه وتعالى يقول خلقنا ويكتب عنا كل شيء، طويت الصحف. الآن جاء النفخ في الصور، حشرنا من الأرض علشان الحساب، حشر الكفار والعصاة، وهذا يوم وعيد في حقهم ويوم سعيد في حق المؤمنين. بعدين الملائكة توبخ هذا المجرمين، لقد كشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. الآن تشاهد النار، تشاهد الجنة، تشاهد يوم أهوال القيامة، فبصرك اليوم حديد. قال قرينه هذا ما لدي عتيد. حاضر، كل ما كتبت عنه حاضر، إن كان خير إن كان شر، لأن كل نفس معها سائق، وهذا السائق هم يقولون الكلام هذا ما لدي عتيد. يرد الله عليهم ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. من اللي يلقيه؟ السائق والشهيد هم اللي يلقونه في النار. ألقيا، لأن هم الآن يتكلمون يقول يا رب السائق هذا ما لدي عتيد وهذا يسوقه. قال ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير. فيه ناس يا جماعة مغاليق للخير ومفاتيح للشر، وفيه ناس مفاتيح للخير ومغاليق للشر. فالله يصف هذا الكفار اللي يدخلون النار. الملائكة تقول هذا ألقي في جهنم كل كفار عنيد، متكبر معاند مناع للخير معتد مريب ظالم ومشاك في القيامة، جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. طبعا بيرد الشيطان. وقال قرينهم، القرين الثاني من الجن من الشياطين، وقال قرينه ربنا ما أطغيته، الله أنا ما أطغيته ولكن هو ضال في ضلال بعيد. شفتوا اللي ماشي في الطريق وحصل له تحويله وحول ولف مشى مسافة كبيرة، قالوا رحت بعيد ضليت عن الطريق. شفت في ضلال بإيش؟ بعيد، يعني متوغل في الشر، متوغل في الشر وانحرف عن الصراط مسافة بعيدة ليس لي عليه، يقول الشيطان، لا قدرة ولا سلطان، إنما دعوته. وتعرف الإنسان لما تدعيه وعنده تقبل من الداخل، يعني لما الشيطان يجي عند الإنسان ويدعوه إلى الزنا إلى الحرام وعنده تقبل من الداخل يستجيب. لكن إذا جاء عند إنسان في خير ودعاه ما يستجيب له، ما يطيعه. سبحان الله يا إخوان، إذا ضعف الإنسان، إذا ضعف إيمان الإنسان يتسلط عليه نفسه ويتسلط عليه شيطانه. سمعتوا زين؟ اللي يضعف إيمانه تتسلط عليه نفسه ويتسلط عليه شيطانه، وإذا قوي إيمانه اندحر عنه النفس الأمارة بالسوء ويندحر عنه الشيطان. إذا قوي الإيمان تجد أحيانا في أوقات تجد إيمان إنسان ما شاء الله ما في أيضا مقارنة في المساومة، ما تجده يتقبل الشر بأي حال. ويجي أحيانا تجد عنده يخف عنده الإيمان، فإذا خف الإيمان استولت النفس استولى الشيطان. والله يحمانا يا أخوان. نقف عند هذا القدر، إن شاء الله نكمل الباقي السورة. أنا كنت أتوقع نحب نكمل لكن باقي باخذ بيده ومعنا كلمة في مكان آخر، يعني يا دوبك نوصل هناك. أسأل الله يقبل منا ومنكم. أسأل الله أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا
يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك أكرم من سئل. يا الله إنا طلبناك وأنت الكريم الذي لا أكرم منه، والرحيم الذي لا أرحم منه، والعظيم الذي لا أعظم منه. يا أكرم من سئل، يا أرأف من ملك، يا أجود من أعطى. نسألك لنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولوالدينا ولإخواننا وأخواتنا ولأزواجنا وذرياتنا وذرياتهم وأزواجهم وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم. اللهم اغفر لنا ولهم مغفرة كاملة وتامة، وهب لنا رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا، تشرح بها صدورنا، تيسر بها أمورنا، تغفر بها ذنوبنا، تصلح بها ظاهرنا وباطننا، وتصلح بها سرائرنا، تدخلنا بها الجنة وتنجينا بها من النار. اللهم هب لنا ولهم ولجميع المسلمين رحمة من عندك ترفع عنا وعنهم كل عذاب وكل بلاء وكل وباء. آمنا من كل ما نخاف، واعطنا كل ما نرجوه، واكفنا كل هول دون الجنة. اللهم أحسن وفادتنا إليك يوم القدوم عليك. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا الأمن في القبور والأمن يوم البعث والنشور. هب لنا رحمة من عندك تشفي بها أرواحنا من الهموم والغموم والأحزان، وانزع من قلوبنا كل خوف وقلق وهم وحزن. اللهم هب لنا رحمة من عندك تشفي بها أبداننا من الأوجاع والأسقام والأمراض. ربنا وتقبل دعاء، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا.